تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد. اقسم لك. عيط لك ولا؟ عيط لي personnellement، قال لي شوف السي جلالة سعيد. الملك. جلاله الملك قال لي شوف السي سعيد، طبيعة الحال صاحب الجلاله الله يحفظه ويعطيه صحيحته، يعني دار واحد المجهود كبير، سكن واحد العدد كبير ديال الفنانه، عاونهم، عطاهم الديور، ساعدهم، كاين اللي عطاه كريمه، كاين اللي عاون غير باش يكون دائما مزيان. من ما كندقوا الباب ديالو. واحد القضية جميلة جدا، ان واحد النهار مات واحد السي عبد السلام الشريبي، هذه تقريبا شي 12 عام ولا 13 عام، مات السي عبد السلام الشريبي وكان سيدنا في مراكش، وانا عيطت للكتابة ديال سيدنا وبغيت ندير العشاء، ولكن ما بغيتش نتقدم وسيدنا كاين تما، وقلت له انا بغيت ندير العشاء سميتو سيدنا كاين في مراكش. قال لي ما دير والو السي سعيد. وصلوا له الخبر، قالوا لي راه فلان مات. اقسم لك. عيط لك ولا؟ عيط لي personnellement، قال لي شوف السي جلالة سعيد. الملك. جلاله الملك قال لي شوف السي سعيد. ساق الخبار. ساق الخبار، قال لي ابتداء من اليوم شوف ابتداء. عيط لهم بعدا عزاهم. الوحيد اللي كيعيط للفنان ويعزيه هو صاحب الجلاله، إلا توقع شي حاجة يعيط، الا مرض هو الوحيد اللي كيهزو. انا تنقول هذه شهادة لله باش تلامت نقولها. قال لي شوف ابتداء من اليوم السي سعيد غادي تشوف شي حد من عندكم اما من النقابة يبدا يتصل بالديوان الملكي، الا مات اي حد حنا اللي نتكفلوا بالدفن ديالو. فنانة كاملين. فنانة كاملين، اي واحد دابا توفى والله العظيم كيجي traiteur اللي هو رحال ولا هذا وتيحط دائما مشرقي، كلشي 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 تيجي على حساب سيدنا. كذلك المرض ملي كيمرض شي واحد ولا كتوقع شي حاجة كبيرة كيتكفل به direct. كاين اللي صيفط له الهليكوبتر باش يجي الدواء.